باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. बारकल्लाहु फ़ीकुम, जज़ाकुल्लाहु खैरन। मैं अपने बाज़ मुअज़्ज़ज़ तुलबा से दरख्वास्त गुज़ार हूँ कि जिनके नाम लिए जाएँ वो डाइस के बाईं तरफ तशरीफ़ ले आएँ।